العادة حنا جينا اليوم، غادي يكون واحد المقاطعة جماهيرية ديال الالتراس، التراس ريدمان، عكس التراس فولكانو اللي اكدت الحضور ديالها. من غير هذا كاين بزاف ديال الحوايج ان شاء الله اليوم، وانا مع الجمهور كما تنقولوا ديما مع التراس ريدمان في هذه القضية ديال المقاطعه، لكن ما عنديش فينا تفرج في فرقه، و كنظن اننا ضحينا باش نحضروا ونحضر ان شاء الله. يعني ماشي انني ضد قرار الالتراس، بالعكس انا مع قرار الالتراس، ولكن الشوق دائما ياخذني للمدرج او للملعب الشرفي. اليوم ما غاديش ناخذ مكان في المدرج او في قرب المدرج، لكن غادي ناخذ في المدرجات الجانبية ان شاء الله. ومن هنا تما نقول لكم غادي نشوفكم ان شاء الله. See you، auf Wiedersehen ان شاء الله، bis الشرفي ستاديون. يا سلام، قضية خاوية، غتكون خاوية، virage فيه شي حوايج، ولكن I think نتابع. Weitergehen، weitergehen، weitergehen. نمشيو نشوفو. اليوم كما قلت انني لن اجلس في المدرج الجنوبي ولا الشمالي، اليوم سأجلس في المدرجات الجانبية. السلام عليكم. لا لا لا، oui بعتي. مقاطعة ولا الحكم اللي جاي ياك ما يكون شي حكم زويون يصير لكم كذا. حنا عاد نديرو لاطا. ورا كارو كوزو السرية في باس. مع الربعه والخمسة وفراسو غيخرج ضروري غيجرك مع المدافع. الله نخليو هذا المدرب مسكين. يلا يلا ما جايش باش نقزو، حنا ماشي مع هادوك، حنا نشجعو هنايا، وهذا ما كاينش خلوق، كاينش خلوق اللي كيجيب البيت. ماركاو علينا coup franc، ماركاو عليهم coup franc. ولا كانت غاده يا خويا، كانت غاده الشبكة. وهذا على كورنيرات.